اه حقا كدير فيكم بينا، ما حكيتلكش. شنو؟ يا كدير والله، يا كدير والله فيكم بينا والله. حبيت تتفرج فيش فيقوا بينا. ثم زوج مشهورين في تونس اللي هو كادير ورفيق، هذاك هم قاعدين مشلقين برواحهم. علاش مشلقين برواحهم؟ لاحظتوش حاجة؟ اللي هما حلو live في الليل، يبدو يتحدثوا بزربة، يتحدثوا يزربوا في الحديث، مرات ما تفهموش الحديث نتاعهم شنية. هذاك معناها اكل اكستا اثناء بث مباشر لل live، معناها قاعدين هذا ياكلوا في الاكستا وهم حالين ال live. ولاحظتوش حاجة أخرى؟ كادير ورفيق يشربوا الماء، يشربوا شوي ماء، ما يشربوش برشا ماء. علاش؟ علاش؟ على خاطر الاكستا ما تخليش الإنسان يشرب برشا ماء. عنابي légende، c'est nous les méchants، cagoule ou les gants، lyrique à Milan، حمرا كي الميلان، عنابة icône، مشنا في ال حتى انا نولي نعمل كيفكم. شيد شيد. هذا وضع، هذه حياة. بالنسبة للسيد هذاك، هذا ما يسمى بأعراض عدم ضرب الطفل. فضايحك. عسلامة. السلام عليكم ولدي. الحمد لله، لاباس انت؟ جيت باش نوريوك حاجة بالله رفيق، تنجم توريه؟ اللي هو كادير ورفيق، هذاك هم قاعدين مشلقين برواحهم. هذاك معناها اكل اكستا اثناء بث مباشر لل live. اي سامحني يا كدير. يعطيني بالحنان الله، يعطيني بالحنان يا ميمة. حبيب عندي بسبعة صنف ايه، صنف ايه، قال لي سامحني. زعما ركبني البغلة، طلع قال لي سامحني يا كدير. يعني تاع بعدين. مش حليل رقة. احنا نتعبوا كي نمشوا لغادي. وانا كي باش تبعثني بسبعة ماكش تتعب. والله نحبكم برشا. تحبنا، حبيت تبعثنا الحبس. كي جيتك راجل ايش تعمل؟ والجولة. هبعث. يوسف يذكر يدخل الجولة الا ما تصير ثورة في القصرين. سهرت قبل يا يسري؟ شنو جا؟ هذيك هي. تخرج تسهر ودنيا. اي نمشي. وين مشيت تسهر؟ نمشي للبلوينير ونمشي للزبرة. ايش تعمل في حياتك يسري؟ احكي لي على روحك. ما عندي ما نعمل، ديما في الدار. يسري، كيفاش كورت مع رونالدو؟ كون مع رونالدو هذا. ما كورتنا وكريستيانو لوراندو وأسامة الملولي. جيبوا لي مهاجم واحد في العالم ايا كان اسمه، حتى لو كان ميسي. اه كورته ثلاثة. كورنا في الدوحة، نحن دقينا 40 بونتو. اي. والكرة هبط على سندباد هزها للعراق. حاوزناه بالطيارات، ما نجمناش نشدوه. الجميلية عطاش. دي سلعة بيه في القصرين. يكفيك يا اخي، يكفي، ارحمنا يا اخي، ارحمنا، فك على سمانا وارضنا. احكي لهم على عركة سنفرة ولا بلابي. ما شو اسمها، احلام فيقة وسنفراء نهار لحد مشوا يتفرجوا في ماتش، قعدوا في الجمهور من قدام. ايه. شوية لبلابي هذايا ما هو يكور. ايه. دق الكرة بالقوية، الكرة جت في خشام أحلام فايقة. أحلام فايقة رافت هزوه للسبيطار، وسنفرا نحى مريول وشد لبلبي، قلت له قالت لي نعطيها تريحة خايبته. بس تراشق تكذب على العباد.